عُرضت أمس الحلقة الأولى من مسلسل الدم المشروق الذي أثار إعجاب المغاربة كانطباع أول. بطلات المسلسل الجديد الدم المشروق وهن مريم الزعيمي وساندية تاج الدين ويسرى بوحموش، واللي غيلقاو راسهم بسبب واحد الورث من امهم وسط واحد الملحمه وواحد الصراع وواحد المجموعه ديال الدياب اللي كيتربصوا بهم بالارث ديالهم. واهم هاد الشخصيات خالهم اللي كيجسدوا الفنان عبد الله ديدان، اضافه لشخصيه البشير الشخصيه الطاغيه اللي حياته قائمه على الخداع اللي كيجسدوا محمد الخياري، اضافه لاحداث اخرى في المسلسل غيدينا العالم جديد ما مولفينش كنشوفوه في الاعمال المغربيه اللي هو اجواء العروبيه والسواقات. يا اخي مريم يا اخي مريم مالك؟ كنشرح لك بزاف يعني كنحل كنشرح لك التالي على الشنطه مبزول من على فم بس حللوها واش نتايا ما دارت والو. كيعرف المسلسل الرمضاني الجديد مشاركة نخبة من النجوم المغاربة أبرزهم محمد الخياري ودنيا بوطازوط وعبد الله ديدان وسعد موفق وأيوب كريطح وأيوب أبو النصر وأنس كماني ولميا خربوش وعبد الغني الصناك ومحمد حميم. بغيت نقول لك دخل تشرب معايا كويس ديال اتاي الساعه الرجاله ديالي ما كاينينش، كاينه عا وحدي وانا ولقيا ونخاف على راسي. تدور أحداث الدم المشروق حول 3 أخوات يجدن أنفسهم في صراع مرير على إرث عائلي بعد وفاة والدتهن، إذا صعد الخلاف بينهن بسبب المنافسة الشرسة مما يدفعهن لخوض معركة ضاربة لحماية مشروعهن. ويسلط العمل الدرامي الجديد الضوء على حياة السواقات والكسابة والفراقشية لأول مرة في تاريخ الأعمال التلفزيونية في قالب درامي تشويقي.